خا على الناس كيفاش ولاو دايرين الناس سوجيات، حاجة عادي. زعما جاتكم bizarre وحده تخرج تشطح وتروح الحفلة وتشطح وتروح السهرات، عايشه في باري، دايرة راجل كل معايا راجلي. واش دخلني في العرب؟ مانيش ندير حاجة اللي تضر الناس، c'est ça qui compte. يا اختي نزهه، والسبت الجاي نزيد ندير لكم وين نروح، نعطيكم المستجدات. اين هو المشكل؟ هذا ما كان باش juste ما تعيوش روحكم. هادو لا ينشروا اصحاب الصفحات، نعطيكم انا ان شاء الله l'exclusivité le week-end prochain. هذا ما كان باش ما تعيوش رواحتكم، هذا ما كان، c'est tout. باري اختي، تعرفي الشقة الكراء في باري؟ Non، ما نعرف. شيدين ورقة وستيلو، تمدوا العلامة من 10 ل20. وحده تقول لك شعرك، وحده تقول لك نيفك. هضروا شويه، جبدوا سوجيات مع صباح ربي، هذا وين بدات la journée. وحده نيفك القرطوس، وحده شعرك كي كان طويل خير، وحده c'est quoi ça؟ قصروا شويه. نحبك في فيلم يا حنان. يا اختي ما كان حتى حاجة لا تنحرق حنونه، مكتوت الناس اللي ضلوا يتلبوا في الناس وعايشين معيشتهم. هذا ما كان. sinon حياة فيفي معروفة وعلى بالها وش يدير وما على بالهاش بالعرب ولا جلال. الله يحفظك. Vite. C'est normal. Normal. Je fais rien de mal. من داك الانسان يخرج يفاجي، c'est tout à fait normal. السبت الجاي ان شاء الله هم جايبين الشاب مومو، مومو اسمه ولا ميمو؟ مومو. انا نروح، هم جايبين حكيم صالحي في mois décembre في بوردو. انا رايحة نروح نشوف الماتش في المغرب، نعيش حياتي، ما على بالي بحتى واحد حنونه، ما سامعه بحتى واحد. اللي عنده القفه يجيبها لي يقطعها. جيبها لي نقطعها. نخشوها في حياة الناس. اختي اللي تحب تصلي تصلي، اللي تحب تصلي اللي تحب، واش دخلني فيهم انا؟ جاتني bizarre كي كاع يهضروا، ما فهمتش. رقدت وانا تلقيت كاع صفحة تهضر عليا، وليت نضحك، قلت يا خاه كان niveau الدجاجة تولد والسردك وجعات وطميستهم. C'est grave. ما يعيشوا ما يخلو الناس تعيش ولا العظيم. انا j'ai arrêté، مانيش نوري حياتي، كنت ندير les stories et tout. يا اخي j'ai décidé دوكا حياتي نخليها de côté، c'est ma vie privée، تقعد ma vie privée. J'étais avec mon mari، خرجت soit resto soit سهرة soit وين كنا. المهم ولادي نحيتهم تاني من ال réseau. نلقى الدنيا كاع تهدر عليا. هم بعد السبت الجاي ندير لك story الصفحات اللي داروا. السبت الجاي ندير لكم story تاني، à savoir وين حنكون في ال réveillon تاني. اقعدوا نتوما تصوروا والناس عايشين، وانتوما تصوروا وتكتبوا وتبارطاجيو في الصفحات، واللي فارغ شغل مسكين مقهور مكبوت تاني يطلع يدير عليا live. والله ماني سامعه. كي نشوف الناس هكذا نزيد نعيش حياتي ونزيد نضرب الدنيا بكتبي، واللي حاسب راه الفوق، parce que الناس لم يهضروا لو كان صابوا هاك شوية من المعيشة تاعي اللي عايشتها يديروا ما اكثر. انا شفناهم ونعرفوهم. واحد البرد راهو اليوم لحياتهم. اختي واش حبيتيني نقول لك؟ C'est comme ça، ولات حاجة معروفة عندنا دوكا. Ça m'étonne pas. قلت لك وليت راني نضحك، رقدت ونوض. انا مانيش je suis pas trop active، مانيش ندير les lives والاخر. رقدت ونوض، رحت الحمام البارح، دخلت. Retard. وكلت ولادي، طيبت العشاء، رقدتهم، نحكم التليفون، الدنيا مدنيا، الصفحات كاع يهضروا عليا. علاش؟ رحت سهرت مع جليل باليرمو انا والزوج تاعي. هم بعد سالولي، ما سالوليش.